عددك؟ هم كويسة مالكم؟ هم كويسين؟ كله كويسين. هو ماركو ده بيخاف ماركو على الخلاط؟ انت شكلك انجليزي. هو ده عنده ولاد؟ عندك ولاد؟ مرونه مارك انت ازاي؟ عنده ولاد؟ عنده ايه؟ ولاد صغيره زينا عيال يعني عيال صغار شمامين زي دول. وانت كم سنه؟ انت عندك كم سنه؟ انا عندي 55 سنه. انت 55؟ وانت 60؟ ده عنده انا عنده 2 داخل. وانا عندي 13 سنه. 13 ماشي. ماشي اهو في ال 14. انت اللي انت شايفه ده مدرس اعداد. You know my friend Nate Adler in our building. مدرس اعداد امريكا؟ هنا. انت 12 سنه؟ انت 12 سنه؟ انا 13 سنه. 13 سنه. وماشي في ال 14. He's 13. هلو. شوي. لا من تاني. Water. Give me some water. Hey. Close the door. Oh, gotta go. Bye. Gotta go. Bless mom. Hi. Hatch your chips. Hmm? Yeah, Mahmoud. Go for it. No, خلاص هاو في مكرباز هاو. Yeah.